مسكين هذا العامل، ايش عنده؟ هو ليش ترك بلاده وتغرب واهله الا علشان يجمع منها ريال حلال يرسلهم لهم؟ وانت عندك مزرعه ولا عندك بيت ولا عندك وظيفه ولا عندك عماره ومبسوط وتاكل حقه. اعط العامل اجره قبل ان يجف عرقه، يدعو عليك. لا تظلمن اذا ما كنت مقتدرا، فالظلم آخره يأتيك بالندم. تنام عينك والمظلوم منتبه يدعو عليك وعين الله لم تنم. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول لمعاذ: اتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب، يرفعها الله فوق الغمام وتفتح لها أبواب السماء. ويقول الله للمظلوم اللي ما عرف من يدعو إلا ربي، يقول: ربي وعزتي وجلالي لأنصرنك ولو بعد حين. أحسن إلى العامل، أحسن حتى إلى البهائم. امرأة دخلت النار في هرة، وامرأة من بني إسرائيل بغي دخلت الجنة في كلب أسقته. أحسن إلى كل شيء، خلي الإحسان رائدك.